أهلي أحبتي أعزائي، كل عام وأنتم بألف خير للعالم العربي والعالم الإسلامي والعالم أجمع. عيد أضحى مبارك بإذن الله، وإن شاء الله العيد القادم بيكون يجي علينا بوضعية أحسن وبظروف أفضل بإذن الله. ها يما الله يمسيك بالخير، كل عام وانت بخير. عيد الجاي والله مهدي بالك على حالك وعلى صحتك وعلى أولادك، الله ينطيك تيرضيك، يجعل تعبك من حظك ونصيبك. دائما هامل همك، والله دائما هامل همه يمنا، الله يرضى عليه. الله يرزقكم يما ووفقكم الجميع، ونشوفكم بخير وهدات بال. دير بالك يما، دير بالك على أولادك وعلى صحتك حبيبي، الله يسعد هالطلة. الله يرضى عليكم يما. خلص يما، شو بدك.